الغضب الساطع آت. نلتقي بالنهائي. كسركم. طالبين الصوت، الصوت وبس. أنا بدور على الصوت اللي هيشدني، هيخطفني. أنا أحاول أختار الصوت اللي ما حدا حينساه إن شاء الله. أنا أبحث عن الصوت اللي يمسني، الصوت اللي يستفزني. ما رح أكبس الزر إلا للصوت اللي رح يطلع معه إحساس. The Voice أحلى صوت، الليلة 9 المساء على LBC International.